حرب الخليج الأولى انتقل من أيدي المسلمين إلى أيدي أعدائهم قريب من 1000 مليار، وفي حرب الخليج الثانية انتقل من أيدي المسلمين إلى أيدي أعدائهم مثل هذا المبلغ، إلا سلط الله عليهم عدواً يأخذ ما في أيديهم، وما لم يحكموا بكتاب الله عز وجل إلا جعل بأسهم بينهم. الدماء تسيل في دول كثيرة بين المسلمين. وعن أبي أمية الشعباني رحمه الله تعالى قال: سألت أبا ثعلبة الخشني رضي الله عنه، قلت: يا أبا ثعلبة، كيف تقول في هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم؟ قال: أما والله لقد سألت عنها خبيراً. سألت عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ائتمروا بالمعروف وانتهوا عن المنكر، حتى إذا رأيتم نقطتين: شحاً مطاعاً، مادية مقيتة، وهوى متبعاً الجنس، ودنيا مؤسرة، وإعجاب كل ذي رأي برأيه، فعليك بنفسك، وفي رواية فعليك بخاصة نفسك، ودع عنك العوام، فإن من ورائكم أيام الصبر، الصبر فيهن مثل القبض على الجمر، للعامل فيهن مثل أجر 50 رجلاً يعملون مثل عملكم. قيل: يا رسول الله، أجر 50 رجلاً منا أو منهم؟ قال: بل أجر 50 رجلاً منكم. وفي رواية: لما يا رسول الله؟ قال: لأنكم تجدون على الخير معوانا ولا يجدون. الدنيا كلها مع الفسق والفجور، ومع الإباحية، ومع أكل الأموال الحرام. حديث آخر قال النبي عليه الصلاة والسلام: كيف أنتم في قوم مرجت، أي فسدت، عهودهم وأماناتهم، وصاروا حثالة كحثالة الشعير. إنسان تافه لا يعبأ أن ماله من أين اكتسبه ولا كيف أنفقه، لا يعبأ بعلاقاته أكانت مشروعة أم محرمة. إنسان تافه ساقط عند الله وعند الناس. كيف أنتم في قوم مرجت عهودهم وأماناتهم، أي فسدت عهودهم وأماناتهم، وصاروا حثالة كحثالة الشعير. وحثالة الناس أرازلهم وأشرارهم. وشبك بين أصابعه وقال: فقالوا: كيف نصنع يا رسول الله؟ قال: اصبروا واصبروا، وخالقوا الناس بخلق حسن، وخالفوهم في أعمالهم. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الفتنة: إن بين يدي الساعة فتناً كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل فيها مؤمناً ويمسي كافراً، ويمسي مؤمناً ويصبح كافراً، يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يتبع بها شعف الجبال، أي رؤوس الجبال، ومواقع القطر، يفر بدينه من الفتن. يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يتبع بها شعف الجبال، أي رؤوس الجبال، ومواقع القطر، يفر بدينه من الفتن. أخرجه الإمام البخاري. أيها الإخوة، لا زلنا في أحاديث الفتن في آخر الزمان،
وعن معقل بن يسار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: العبادة في الهرج، في زمن الفتنة، في زمن النساء الكاسيات العاريات، في زمن أكل المال الحرام، في زمن العلاقات الفاسدة، العبادة في الهرج كهجرة إلي. أجر الذي يعبد الله في هذا الزمن الصعب كهجرة إلى الله ورسوله. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: كنا عند عمر رضي الله عنه، فقال: أيكم سمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثاً يذكر الفتن؟ فقال قوم: نحن سمعناه. قال: لعلكم تعنون فتنة الرجل في أهله وجاره؟ قالوا: نعم. قال: لا، تلك تكفرها الصلاة والصيام والصدقة، ولكن أيكم سمع النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الفتن التي تموج موج البحر؟ قال حذيفة: أنا. قال: أنت لله أبوك. قال حذيفة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تعرض الفتن على القلوب كالحصير عوداً عوداً. الطريق فتنة، والمجلات فتنة، والإنترنت فتنة، والفضائيات فتنة. تعرض الفتن على القلوب كالحصير عوداً عوداً، فأي قلب أشربها تعلق بها نكتت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء، حتى تصير على قلبين: أبيض مثل الصفا فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، وقلب أسود مرباد كالكوز مجخية، لا يعرف معروفاً ولا ينكر منكراً. كنت أقول دائماً: المساحة الرمادية التي كانت قبل 50 عاماً بين الأبيض والأسود تلاشت. الآن أبيض أو أسود، ولي محمدي وإنسان فاسق فاجر، امرأة حافظة لكتاب الله محجبة، وامرأة تمشي في الطريق شبه عارية.